لا حد يكبس، ما نريد حبايب. لا حبايب قلبي الكل تكبس، ضوجوهم ضايجين من عندي ذول. طب انا احب اسولف وياكم، ما ضايجين من عندي ذول، ضايجين من عندي. اشكرك سجاد. سجاد. يلا خليكم هنا طبعا انتوا. بسرعة بسرعة كملوا، اركب بالصلاة. ضايجين من عندي ذول. يلا يا ولد نكمل، هذا هو يلغي. يلا. هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مو من الساعة جت ما هسه فتحنا بس. التعليقات ايه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكو ماكو؟ مشتاقين، اشتاقيتكم طبعا. طبعا حبايبي انتوا على البث اليوتيوب عفوا طبعا يولي. لا. المهم حبايبي، هلا وهلاوات. راح اوقع التليفون. ما انت علاقة، ما علاقة. وشلون تقرا تعاليق العالم؟ مثلا علامة السؤال، شلون تقرا تعاليق؟ لا ما يصير. طبعا قاعد ايش رايكم ب style final look؟ قولوا لها مو حلوة، مو حلوة. زينة، وانتم شلونكم؟ حلوين تخلون حياتي. ايش ما قد ترقص الموبايل، ايش ما قد بس مكانك ماكو شلون توقفه ماكو. يلا صعب. احب الشهر، تمثيلك حلو، انت الحلوة. يما عليكم قطع، ما جاي اقدر اقرا. هلا رانيا. يلا ها حبيبي خياني. ايه شلونكم بنات، شباب، كبار، صغار؟ شكو ماكو؟ اشتاقيتولي، اشتاقيتلكم. ما يشتاقون لي صحيح؟ لا ما تشتاقون لي. اشبك هنيالك هنيالك، يعني معقولة هسه تلقى جمالي وحليوة؟ يعني عاد احط فلتر حلو، احنا بدون فلتر حلوين. رانيا سوي حركات okay. اكرهك، كانت ما مجبورة تحبيني والله، كرهيني عادي، ما جبرتك تحبيني والله عادي. يا منين ملابسك؟ كلش حلوات والله، مرات اشتري من زينونة، ومرات من شارع الربيع، ومرات من.